سلطان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Oh, I thought you were gonna. I thought you were selfie as usual. يبدو فعاليات أخرى من فعاليات الجامعة. هذه الفعاليات للتعريف بالهوملس اللي هم الناس اللي من غير بيت. وفي الأخير الناس يمديهم يحطوا تبرعات في هذا السطل. هذه ظاهرة صارت ممنوعة في بعض بلاد المسلمين. نتعشى في هذا المطعم المغربي الجميل. في 2013 انهار مصنع ملابس في بنغلاديش وماتوا 1000 شخص أو أكثر من 1000 شخص. في الصين في مصنع أبل آيفون 6 موظفين انتحروا في 2010. هذا الشاب اللطيف اللي شكله سعيد وهو عمره 26 سنة مات في واحدة من مصانع آبل وهو يشتغل بعد ما قفل 84 ساعة شغل في الأسبوع. مصنع الآيفون 6 13 موظف فيه يجيهم لوكيميا. آيفون 6 لوكيميا يعني سرطان الدم إذا ماني غلطان. هو سرطان، أعتقد سرطان دم. هنا انهيار مصنع أعتقد حق نايك وماتوا في ناس. هنا يدوروا الناس اللي طاحوا. عموما في الأكل، في الملابس، في المنتجات الإلكترونية، كل هذه الأمور التجارة العادلة مهم فيها. يجي مؤسسات زي فير تريد يقول لك نحن نضمن اللي بيشتغلوا سعر معين وبيئة عمل معينة. معناته فير تريد يروحوا لشركات يقولوا لهم تشتروا الفواكه ولا البن ولا اللي غيره بطريقة عادلة ونحن نديكم ختم. لو رجعنا لشرحنا البياني، فير تريد يضمنوا للمزارعين فلوس أكتر ويعطوا للبائع ختم عشان المشترين يشتروا منه. انت الآن كمستهلك عندك خيارين، هذا أو هذا، فحطالع اللي عنده الختم حق فير تريد وحتشتري منه. الآن الحكاية كلها وردية وحلوة ونعنعة، لكن في تفاصيل وخدع فخ. إيش جمع فخ؟ صديقي العزيز وأخي الكبير فارس التركي نبهني إنه ستاربكس عندها فير تريد، يعني هي بتشتري القهوة بطريقة. هنا في فخ صغير بالنسبة لستاربكس، فقط 8.5% من قهوتهم عندها الختم حق فير تريد، والباقي يقولوا هذا الكلام أنا بجيبه من كيسي. هنا التقرير السنوي ل 2013 لستاربكس 8.4% كان فير تريد سيرتيفايد. هذا الفخ الأول إنه الشركات تذكر عن نيتها للدخول لهذا المجال، بس مو معناته إنه هم 100% بيشتروا بضائعهم بطريقة أخلاقية. فتحت التقرير حق ستاربكس لفت انتباهي معلومة ظريفة، إنه فقط 1% من القهوة حقتها أورجانيك، يعني سيرتيفايد أورجانيك. إيش الفخ الثاني؟ إنه الآن زي فير تريد في مؤسسات كثيرة تعطي ختم إنه هذه يعني منتجات أخلاقية. لو انت مهندس او واحد رزل او واحد ما عندك اصحاب بشكل عام زيي، حتبدأ تفكر طيب ايش دراني انه هذه الانظمة معاييرها صحيحة. برضها وجهة نظر. فصار عندنا مشكلتين او تحديين. الاولى الشركات اللي تتلاعب بالمسميات، والثانية انه هذه الانظمة يمكن معاييرها ما هي كويسة. عندنا مشكلة، عندنا حلول ما هي 100% صحيحة. فايش نحن نسوي؟ ادينا جواب عملي. بكرة بإذن الله نتكلم عن هذا الموضوع لأنها معضلة حقيقية، ونحن أنا أعتقد مسؤولين أمام الله إنه فين بنحط فلوسنا ومين بنقوي أو نمكن. يوم مثير للاهتمام. في مناظرة تحت عنوان إسرائيلي أبارتهايد ويك، اللي هو جدار الفصل العنصري حق الاحتلال.
حتكون من فريقين. حيكون في فريق اللي هم اللي يمثلوا فلسطين وفريق اللي يمثلوا الاحتلال. Interested in proposing this motion. So basically, who over here is interested in You don't seem to understand some very elementary. you need to wrap up? Question. So don't feel you have to do that. And also, it is not a conversation. Your question should be critically analysing a particular piece of the person's speech. أمس طلبت حاجة من الإنترنت، جاتني اليوم، اللي هي الشاحن اللي يشحن الجوال 7 مرات من شحنة واحدة. حجمه مو مرة كبير مقارنة بالشاحن اللي قبله، قد يدي. هو يعني جاني تصحيح من عبد الله السبع، هذا مو شاحن، هذا اسمه بطارية إضافية. وقال لي ما أقول لكم إنه هذا يشحن 7 مرات، قال بس أقول لكم اتفاق. أنا ماني خبير شواحن أو كهربائيات، لا تسألوني، بس بشارككم إنه أنا اشتريت شاحن. أنا خبير فاشن. اشتريته من أمازون 26 جنيه عنكر دايركت. ماهر يقول إنه هم شواحنهم كويسة. تتساءل بينك وبين نفسك إن كانت المرأة إنسان أم لا؟ وأطلق هذا السؤال ونحن الآن في متحف الماسونيين. So it is people from all walks of life. It's not colour. You go to this colour, هنا كيف which is ممكن تقدم. provincial. This Another one step. is provincial. Yeah. لا يوجد أي علاقة بين الماسونية والدين حسب ما يذكروا يعني، فكل الديانات أو الكتب المقدسة مقبولة هنا. 2012 مجموع تبرعات الماسونيين 7 مليون باوند اللي كان من هذه المنطقة. هنا الأخ عضو من 44 سنة، الشهر اللي فات كمل 44 سنة عضو مع الماسونيين. هذا دخان إلكتروني، الدخان الواحد منه يساوي 20 دخانة. شاحن إنه يمديك تحط عليه سلكين، فإنك تشحن جوالين في نفس الوقت. السفرة هذه ما فيها فنادق، فلازم نجيب أشياءنا بنفسنا. حتى الشامبو، ليش ما خلصنا موضوعنا اللي بدأناه؟ عشان عندي سفر، فبكرة حنكمل موضوع إيش نسوي مع التجارة العادلة.